مرحب كما يتخونوا يا جماعة حجي أبناء موداتا معلتاتي أب كتما كامبالا يدلخو جلو معنتي ميديكال تشيك أب تقبر ناي مولو نفسي ناي سني تقبر يمس يدلخو حجي دحر قال معلتات ناب كتما رواندا خبقاسي ناب كتما كيغال خبقاسي أب كيغال سلزود لو معنتي تشيك أب قبرو لمس يدلخا بإرتراوين زونن زوم ميديكال سنتر بحال أب كابالا قالا دركب هوسبيتال يمس يدلخو زو هوسبيتال كما يمثل طبعا هاتو إرتراوين كما يقولوا كله حبيرنا هنرئينا عنديامو هالو زتري ودلهم زوم ميديكال سنتر بحال بتعمي عابق زائيو بشير كوينوم إرتراوين دكايدو ودلو حدا خافتهم وانتات بقدامي أمنا يجيقوبركو أمنا بشكلتا ناي مزوار زنبر مدب أو إنا تلالينا ስለዚህ ምጻ ናብ ሆስፒታል ምጻ ሙሉ ቼክ አፕ እንገብረል ካይና ብናጻ ምስተናይ አዲስ አበባ ዝነበረ ከመይ ተበጊሰ ከመይ ኣለኹ ጣናይ እንታይ ወሲኸ እንታይ ጎዲለ ኣለኹ ሙሉ ቼክ እንገብሪና ዶክተር አማኒ ዓዲሙን ዘሎ ስለዚህ አንዲያሞ ከመይ ከም ምስል ሆስፒታል ኮይና ሄድ